السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم صلاح من قناة ديكور. طبعا في ناس كتير طلبت مني ان انا اظهر في الفيديوهات، وفعلا انا ظهرت في الفيديوهات، بس مش كل الفيديوهات انا بظهر فيها لظروف خاصة، لكن انا بحاول ان انا اصور في الشغل كتير واصور فيديوهات كتير بحيث ان انا اكون مستمر دايما معاكم وبقدم لكم شيء جديد. طبعا مش كل فيديوهاتي بتلاقي استحسان من الناس، في ناس بتعمل ديسلايك وفي ناس بتعمل لايك، فدي مش قصه، دي اذواق، وكل الناس كل واحد حر بينشر اللي هو عايزه وبيدسه للناس، ولعل عسى ان هو الشيء ده يفيد الناس ويستفيد منه الاخرين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ معانا هلو جايز، معانا ان شاء الله النهارده الفيديو دوت جديد جدا، وهو الفكره انا كنت عملتها قبل كده ونزلتها مره تاني علشان الناس تعرف الشغل ده بيتعمل ازاي. وهو احنا هنعمل الشغل ده هو ورق الزبده. الورق ده يا جماعه اسمه ورق الزبده عشان انا بيجي لي على الفيديو، انا عندي فيه فيديو 600,000 مشاهده، وكل الاسئله بتاعت الناس الفيديو الورق دوت ورق ايه؟ هو ورق زبده واسمه ورق شفاف. والفيديو ده دايما بيتكرر، الناس كلها دايما بتسالني السؤال ايه هو الورق اللي انت مستخدمه مع المعجون اللي انت عملت بيه الديكور دوت؟ هو ورق زبده. يعني بيجي لي زي يعني السؤال ده جالي كتير جدا، ورق الزبده، ورق زبده ده اسمه ورق زبده، ورق زبده معروف، او اسمه ورق شفاف. موجود في المكاتب اللي بتبيع كتب وكشاكيل ويعني كتب قصص والكلام ده كله، هتلاقي الورق دوت في المكتبه او هتلاقيه في المطابع الكبيره، في المطبعه. الورق ده انا جبته من المطبعه، كان فرخ كبير جدا وانا طبعا قطعته، وان شاء الله هتشوفوا ديكور جديد جدا بورق الزبده اللي انا كنت عملته قبل كده. كان الكلام دوت من حوالي سنه انا عملت الفيديو دوت. والورق الزبده ده اسمه ورق الزبده. ورق الزبده ده ممكن نعمله كده، بيبقى قد كده، وبتبدا تفرد الورق ثاني، تتفرد مع الثاني ما بتتقطعش، بتبدا ان انت تعمل الشغل بورق الزبده دوت اللي انتوا هتشوفوه معانا. تابع معايا كده الفيديو واعملوا لايك واشترك في القناه. طبعا احنا ده كده هنعمل ان شاء الله ديكور اللي هو ورق الزبده اللي انا كنت عملته قبل كده. الكلام ده انا عملت الفيديو دوت من حوالي سنه، الفيديو بتاع ورق الزبده. ان شاء الله هنعمل هنعمله تاني عشان في ناس قالت لي ان ورق الزبده سالت كتير انت بتجيبه منين. انا هقول لكم ورق الزبده بيتجاب، انا قلت ان هو بيتجاب من المكتبه او المطبعه. ده ورق الزبده، ده ورق الزبده. طبعا انا قطعته كده بالطريقه دي، بعمله مستوي كده، وفي ورق اللي هو الابيض اللي هو الشفاف. ورق اهي تفرد معجون عادي بس ما تربيش قوي، طبق ورقه عادي جدا كده. ورق الزبده ما بيتشالش، يعني ورق الزبده اللي بنعمله كده مش هنشيله. يعني ورق الزبده احنا هنلزقه كده، بس احنا ورق الزبده مش هنشيله، هيفضل زي ما هو كده. وهتنقل عليه، هنشطب عليه وهننقل عليه. بس احنا مش هنعمل حته كلها، احنا هنعمل ايه؟ مربع.
ومعنا الفرقات بس تطلع الهواء اللي فيه. طبعا انت خلصت كده تمام. احنا عملنا دي التركيزه كده، يبقى انت هتمس بس كده الناحيه.